عثمان يحدث عن ابن سامة أن ابنة لرسول الله صلى الله عليه وسلم أرسلت إليه ومع رسول الله صلى الله عليه وسلم أسامة وسعد وأبي وأبي إن ابني إن ابني قد احتجر فأشهدنا فأرسل, فأرسل يقرأ السلام ويقول إن لله ما قضى وما أعطى وكل شيء عنده مسمى تصبر وتحتسب فأرسلت إليه تقسم عليه فقام وقمنا معه فنفنا قعد رفي إليه فقعده في حجره ونفس الصبي تقاقه ففاضت عين رسول الله صلى الله عليه وسلم فقال سعد ما هذا يا رسول الله فقال هذه رحمة يضعها الله في قلوب من يشاء من عباده وإنما يرحم الله من عباده الرحماء وبه قال حدثنا اسماعيل قال حدثني مالك عن ابن شهاب عن سعيد بن المسيب عن ابي هريره ان رسول الله صلى الله عليه وسلم قال لا يموت لاحد من المسلمين ثلاثه من الولد كما النار الا تحل كالقسم وبه قال حدثنا محمد بن مسنى قال حدثنا بكر قال حدثنا شعبه عن معبد بن خالد قال سمعت حارثه بن واب يقول سمعت النبي صلى الله عليه وسلم يقول الا على أدخلكم على اهل الجنه كل ضعيف متضاعف لو اقسم على الله لا بره واهل النار كل جواز وطل مستكبر

إيه وبه قال حدثنا سعد بن حفص قال حدثنا شيبان عن رسول عن ابراهيم عن عبيده عن عبد الله قال سئل النبي صلى الله عليه وسلم اي الناس خير قال قرني ثم الذين يلونهم ثم الذين يلونهم ثم يجيء قوم تسبق شهاده احدهم يمينه ويمينه شهادته قال إبراهيم وكان أصحابنا ينهون ونحن غلمان أن يحلف بالشهادة والعهد باب عهد الله قال حدثني محمد بن بشار قال حدثنا ابن أبي عدي عن شعبة عن سليمان ومن عن النبي بن عبد الله عن النبي صلى الله عليه وسلم من حلف على يمين كاذبة ليقطع بها مال رجل مسلم أو قال لقي الله وهو عليه غضبان فأنزل الله تصديقه إن الذين يشترون بعهد الله وأيمانهم ثمنا قليلا قال سليمان في حديثه فمر الأشعث بن قيس فقال ما يحدثكم عبد الله قالوا له فقال الأشعث نزلت فيه وفي صاحب لي في بي كانت بيننا باب الحج بعزة الله وصفاته وكلامه وقال ابن عباس كان النبي صلى الله عليه وسلم يقول أعوذ بعزتك وقال أبو هريرة عن النبي صلى الله عليه وسلم يا بين الجنة والنار فيقول يا ربي اصرف وجهي عن النار لا وعزتك لا أسألك غيرها قال أبو سعيد قال النبي صلى الله عليه وسلم قال الله لك ذلك وعشرة أمثاله وقال

ওর রাহমান বা ওর রাহিম কসম হবে যে না এখানে আবহানি কামালে ওনাদেরকে কসম হবে কারণ আল্লাহ আসমায় আল্লাহ এবং এক হুকুম তিমা আহমদ আহমদের ওনারা বলতেছেন যে কথম হবে না ইমাম বুখারী কিছু বলেন নাই তবে আকসার ওলামা কেরাম বলেন ইমাম বুখারী এখানে ইমাম আবু হানিফা কি তাই করতে চান যে কসমটি হবে কারণ ওই যে হাদিস আনছে হজরত আইয়ুব ও আইজিকা ইজ্জতের কসম পেয়েছে তো গেল কসম হবে তারপরে ওই যে পিছনে ওই যে জান্নাতি লা আস আলুকা বাইরাহা এখানে ইজ্জতের কসম পেয়েছেন বোঝা গেল কসমটি হবে وبه قال حدثنا ادم قال حدثنا شيبان قال حدثنا قدامة عن انس بن مالك قال النبي صلى الله عليه وسلم لا تزال جهنم تقول عن من حتى يضع رب العزة فيها قدمه فتقول قد وعزتك ويزوى بعضها الى بعض رواه شعبة عن قتادة باب قول الرجل لعمر الله قال ابن عباس ان عمرك العيش আসারণ ফসম হবে ইমালে অব অনুভব বলে ফসম একটা লাম রোল দেশ <applause> الله ارتاح جنة لا تموت صفاتك كي نقص كي وبه قال حدثنا الأويسي، قال حدثنا إبراهيم عن صالحنا إن شهاب لحى، قال حدثنا حجاز قال حدثنا عبد الله بن عمر بن قال حدثنا يونس قال سمعت الزورية، قال سمعت عروة بن الزبير وسعيد بن المسيب وعلكمة بن القاسم وعبيد الله. وعبيد الله بن عبد الله عن حديث عائشه زوج النبي صلى الله عليه وسلم حين قال لها اهل الهد ما قالوا فبرأها الله وكل حدثني طائفه من الحديث فقام النبي صلى الله عليه وسلم فاستعذر بن عبد الله بن ابي فقال وسعد بن حذير فقال لسعد بن عباده لعمر الله ابنه باب لا يوقف لا يأخذ في أيمانكم ولكن يؤاخذكم بما كسبت قلوبكم والله غفور حليم وبه قال حدثنا محمد بن المسلم قال حدثنا يحيى عن هشام قال, قال يا بي عائشة لا يؤاخذكم الله باللغتي في أيمانكم قالت أنزلت في قوله لا والله وبلاها